هذاك اللي كيبان فيه الباركو، هذاك الخط الدولي تماك في كاينه كيدوزو الباركوات دوليا، يعني هذاك حداده ديال ما بين المغرب واسبانيا. هذاك اوتيل اللي كتشوف ما بين جبال وجبال، هذاك اوتيل. المنطقة هذه خصك تدخل، اللي جا دابا ماشي في الطوموبيل ضروري خصو يدخل واحد المسافة على رجلو عاد كيلقى الموضوع. يلا السلام عليكم، ان شاء الله يا ربي نتمنى يعجبكم الفيديو ونال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش لايك واعجاب بالصفحة